أصدقائي، مرحبا بكم من جديد. سأقوم اليوم بشرح كيفية العمل على جهاز كشف الأعطال اللانش. أمامكم كما ترون تقوم باستعمال اللوحة الإلكترونيكية، وهذا الجهاز تقوم بربطه مع السيارة كما ترون. يعني يعمل بنظام البلوتوث، ليس هناك كابل إلى غير ذلك يقوم بتسهيل العملية. هذه هي النسخة الأولى للانش. بعد أن تقوم بربطها مع السيارة، هناك مصباحين يشتغلان هنا، يعني يعطي لك الإشارة بأن السيارة قد قامت بالتواصل مع الجهاز. سأقوم بالدخول إلى تطبيق الجهاز. يقول لك دائما هل تريد تفعيل الجهاز. إن كان أونلاين سأقوم بالمرور إلى الجهة الأخرى. كما ترون هناك مجموعة من الأنواع للسيارات، لكن هذا الجهاز جهاز كشف الأعطال اللانش يقوم بتسهيل عليك عملية البحث. يعني أنه يقوم بتقسيم تلك السيارات إلى السيارات الأمريكية والأوروبية والآسيوية والصينية إلى غير ذلك، كي يقوم بتسهيل عملية البحث. أن هناك بعض السيارات قد تجدها صنع آسيوي وصنع أوروبي. في المنطقة المتخصصة بالسيارات الأمريكية كما ترون، بعد ذلك أمر إلى السيارات الأوروبية. جميع السيارات ذات الصنع الأوروبي أمامكم. بعد ذلك أنتقل إلى الآسيوية. بعد ذلك أنتقل إلى الصينية. لكن الميزة الأساسية في هذا الجهاز هو أنه يقوم بعملية البرمجة والأدابتاسيون. هناك مجموعة من الاختيارات هنا كما ترون. هنا مكان متخصص في الفريناج. هناك بعض السيارات إذ قمت بتغيير بلاكيت، فهناك رسالة في طابلو بور عليك أن تقوم بإعادة برمجة العقل بأنك قد قمت بتغيير بلاكيت، ويقوم تلقائيا بإعطاء عدد الكيلومترات اللازمة، وهو يعرف إن قمت أنت بإعطاء له بحث أوتوماتيك. ولكن بعض الأحيان يقوم بإعطاء لك اختيارات، في سبيل المثال 14,000 كيلومتر أو 60,000 كيلومتر. تقوم باختيارها على حسب نوعية البلاكيت التي قمت بشرائها. لذلك هناك المنطقة الثانية متخصصة في الزيوت، يعني فيدونج إلى غير ذلك. بعض السيارات إن قمت بتغيير الزيت، هناك رمز في طابلو بور كما قلت لكم يقول لك أن السيارة تحتاج إلى فيدونج. تقوم ببرمجة الحاسوب من هنا، لأنك تقوم بإعطاء بداية أخرى للسيارة كي تقوم بتعداد إلى الفيدونج المقبل. يعني أنك تختار هل 17,000 كيلومتر 10,000 كيلومتر، يعني نوعية الزيت التي قمت بوضعها في السيارة، يعني نوعية الزيت التي قمت بتغييرها. أما هنا متخصص في الديركسيون. هناك بعض الديركسيونات خصوصا في السيارات الحديثة، والديركسيون إلكتريك أو إلكترونيك يحتاج إلى مجموعة من البرمجة قد تقوم بإعداده أو تبديله إلى غير ذلك، وتريد أن تقوم بالأدابتاسيون أو بروغراماسيون، فإنك تقوم بالدخول إلى هنا لكي تقوم بتلك العملية. أما هنا المتخصص في البطارية،
هناك بعض السيارات كما قلت لكم عندما تقوم بتغيير البطارية فعليك أن تقوم بإعلام السيارة بأنك قد قمت بتغيير البطارية، يعني أو تجد بعض السيارات إن قمت بتغيير البطارية فتجد أن راديو يحتاج إلى جهد. هنا الجهة المتخصصة في ABS، هناك حساسات، هناك حاسوب، هناك مجموعة من السويتشات إلى غير ذلك تقوم بعملية الأدابتاسيون أو إصلاح جميع المشاكل المتعلقة ب ABS من هنا. أما هنا المتخصص بالحساسات الأخرى مثل ديبيمتر، TPS إلى غير ذلك المتعلقة بقياس الهواء الداخل إلى المحرك. هنا المتخصص في ضغط الإطارات، هناك بعض السيارات عندما يكون ضغط السيارة منخفضا فإن السيارة تقوم بإعلامك في التابلو دو بور أن ضغط العجلات منخفض، وعليك أن تقوم بإصلاح ذلك المشكل. بعد أن تقوم بإصلاح المشكل لكن هناك رمز لا يمكن مسحه في تابلو دو بور، تستعين بهذا الجهاز وفي هذا المكان تقوم بمسح تلك الرسالة موجودة في التابلو دو بور المتعلقة بضغط الإطارات. هنا الجهة المتخصصة بفلتر بارتيكول، عملية صعبة جدا، يعني أنك تقوم باحترام مجموعة من القواعد، بعد ذلك تقوم بتشغيله، لكن عليك أن تقوم بوضع السيارة في مكان مستوي ولا يكون هناك انسداد للمحرك، وأن تقوم باحترام مجموعة من الشروط، وهذه العملية صعبة جدا. هنا الجهة المتخصصة في الإضاءة، هناك بعض السيارات في الأضواء الأمامية أو أضواء الطريق أو الوضع، هناك مقياس يقوم بقياس علو الإضاءة، يعني أنه يتحكم في علو الإضاءة، يعرف قياس علو. كما تعلمون في السيارات القديمة هناك مقياس مسمار تقوم بتدوير ذلك المسمار حتى يكون القياس مناسبا، يعني قد هناك بعض الأجهزة لضبط الإضاءة، لكن في بعض السيارات مثل بورش إلى غير ذلك ذات نظام عالي فالإضاءة تتم قياس العلو والضبط عبر كمبيوتر. يعني عندما تقوم بتشغيل أنت السيارة فتسمع تحرك الأضواء من مكانها حتى تقوم بوضع نفسها في المكان المناسب. هنا جاء متخصصة في الحساسات مثل حساس ريجيموتو أو بوزيسيون أربراكام، يعني متعلق بعمود الكمال يعني مكاني، ومجموعة من الحساسات الأخرى يعني تقوم بالادابتاسيون. معنى الادابتاسيون أنك عندما تقوم بتغيير حساس فإن السيارة ستشتغل بذلك الحساس إن كان يعمل، لكن المشكل هو إن كان المشكل في ذلك الحساس مستقبلا فإن كالكيلاتور لا تعرف أن تقوم بالتواصل مع ذلك الحساس. نقوم هنا بالدخول كي نقوم بقراءة المعلومات بين الحساس وكالكيلاتور كي تعرف كالكيلاتور ذلك الحساس مستقبلا أن تقوم بإعطاء مشكل. إذا كان مشكل مستقبلا في هذا الحساس فإن كمبيوتر السيارة يقوم بإعلامك. هنا الجهة المتخصصة في بوات فيتاز اوتوماتيك، فهناك بوات فيتاز مانويل لا تحتاج إلى ديagnostic، لكن في ناقل الحركة الأوتوماتيكي في السيارات ذات جودة عالية فإنه يحتاج إلى تشخيص أو بروغراماسيون أو لادابتاسيون مجموعة من الحساسات، مجموعة من سويتشات إلى غير ذلك التي تعتمد عليها أو يعتمد عليه ناقل الحركة الأوتوماتيكي من أجل تسيير أموره.
وهناك حاسوب. هنا إيمو متخصص في المفاتيح والأبواب والمفاتيح. عندما يكون هناك مشكل في المفتاح، قد يكون هناك بعض السيارات سهلة البرمجة للمفاتيح تقوم ببرمجتها هنا، لكن تحتاج إلى مفتاح آخر أصلي كي تقوم باستنساخ تلك المعلومات ونقلها إلى مفتاح جديد. هنا منطقة أخرى في ليزانجيكتور أو البخاخات، خصوصا بروغراماسيون ليزانجيكتور تقوم ببرمجة البخاخات من هنا. أما هنا منطقة متخصصة في طابلو دو بور، يعني تلك العدادات وعداد البنزين، السرعة والحرارة وعدد دورات المحرك إلى غير ذلك. قد تجد أنك لا تتحرك من مكانك وتجد عداد السرعة في 20 كيلومتر في الساعة، هناك خلل. أو هناك قد قمت بتعبئة البنزين أو الديزل في الخزان، لكن عداد الذي يقوم بتعداد مستوى الوقود في الخزان لا يعطي لك المقياس المناسب، لذلك تقوم بضبط تلك الأمور من هنا. أما هنا فالأمر متعلق بالهيكل أو كاروسري، يعني مجموعة من الأشياء الأخرى تجدها في بعض السيارات متعلقة بكاروسري، تقوم بعمل بروغراماسيون أو أدابتاسيون أو بعض المقاييس إلى غير ذلك من هنا. هنا الأمر جهة هنا متخصصة في سسبنسيون هيدروبنوماتيك الكترونيك او سسبنسيون الكترونيك، يعني نظام تعليق لامورتيسور لكن ذات نظام الكترونيكي.